السلام عليكم. الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير لأقشور. أنا دابا في أقشور حاليا، فطرنا الحمد لله. دابا غندير واحد الجولة في هذه المنطقة ديال الغابرة. خليكم معنا نشوفوا هذه المناظر الخلابة والجميلة في جميع المستقبل، وكذلك مركز حسن. كتيف ها هو راحة نعطي لنفسي راحة، ها هي ساخن على السداد، ساخن على السداد، ساخن على السداد، على السداد، على السداد. والعشا وسط الغصنة، والغصنة وسط الشجرة، والشجرة وسط الغابة. إلا لولا إلا لولا لولا إلا لولا لولا إلا لولا. كانت هذه هي الجوله ديالنا في أقشور. شفنا مناظر خلابات ولينا الحمد لله الناس الامور بخير وعلى خير. دابا غادي نمشيو ونشوفوا شاون. Today with my friend. I thank Center Hassan to this beautiful travel and Association Soro. Alors, à la fin de cette merveilleuse journée qui est remplie des activités merveilleuses, nous remercions Centre Hassan pour sa participation et sa initiative louable pour ce voyage ludique. Et au nom des enseignants et les cadres de l'association Soro, nous remercions tous les cadres pour ce voyage et leur participation. السلام عليكم. اليوم كانت عندنا واحد الخارجه ترفيهيه مع مركز حسن وجمعيه صور المستقبل. الخارجه اللي كانت جميله جدا في مدينه شفشاون واللي كانت مليئه بالاثار والتشويق